بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان وإليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحببت أن ألخص لكم كتابا قيما، كتابا أسطورة في علم تفسير الرؤى والأحلام. هذا الكتاب اسمه الدرر الصفوانية للمؤلف أبي صفوان مصطفى بن محمد الحاج عبد الله الصفواني. الدرر الصفوانية في تعبير وشرح الرؤى المنامية على ضوء الكتاب والسنة بطريقة معاصرة وأسلوب حديث. قرأه واطلع عليه نخبة من المشايخ والمعبرين والمختصين في ذلك المجال وفي هذا المجال. نود أن نذكر مقدمة هذا الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أود أن أذكر لكم تعليقات المشايخ على هذا الكتاب. هذا الكتاب اطلع عليه جمع من مشايخ أهل السنة، ومنهم من هو متخصص في علم التعبير وأثنوا عليه، والمقام لا يتسع لذكر كلامهم وتعليقاتهم، وإلا لكنت ذكرتها بالنص، فلهم مني جزيل الشكر والاحترام والتقدير على طيب كلامهم. وسوف أذكر لكم بعض الكلام من المتخصصين في علم التعبير، وقد اخترنا بعضا منه لأن المقام لا يتسع لذكر كل ما ذكر مع حفظ المقام للجميع. التعليق الأول: الحمد لله الذي اصطفى من عباده من يشاء لما يشاء، والصلاة والسلام على خير الأنبياء وعلى آله الأصفياء وصحابته الأتقياء، أما بعد. فقد نلت بحمد الله وفضله شرف الاطلاع والمراجعة والتدقيق اللغوي والنحوي والإملائي على كتاب نادر في تعبير الرؤى المنامية، وهو كتاب الدرر الصفوانية في تعبير وشرح الرؤى المنامية لمؤلفه الفذ صاحب البصيرة الثاقبة والحس المرهف في تحليل وتفسير الرموز الغامضة في الأحلام وتوصيفها وتوظيفها على الواقع وهو الأخ الكريم أبي صفوان مصطفى بن محمد الحاج عبد الله الصفواني، ذلك الرجل الملهم من الله والموهوب في هذا المجال بصورة غير اعتيادية ونادرة الوجود. وقد أثار انتباهي واهتمامي وإعجابي الأسلوب العصري الحديث والجدة والإضافات المعاصرة والجديدة التي تتواكب مع مستجدات العصر الحديث وتقنياته وتطوره وقدرته على توظيف الرموز وإسقاطها على الواقع وتحقق معظم تعبيراته في الواقع. جزاه الله خيرا ونفع الله به الإسلام والمسلمين، وما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم بارك وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما التعليق الثاني فنقول الحمد لله. بداية نقول الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الكتاب اسم على مسمى، فعلا درر فيه من الفوائد الكثيرة لطالب العلم في مجال تأويل الرؤى، قل ما يجدها في كتاب آخر،
استخدم فيها طريقة الشهاب العابر في الشرح والتحليل وذكر الرموز، وكذلك في الرؤى الجنائية من يقرأها يجد فيها بحد ذاتها علما كبيرا في تحديد الجاني. وهذه الطريقة ذكرها أبو سعيد عن ابن سيرين في حساب الجمل حين حدد اللص في كلمة سنور، وحدد نوع اللص بأنه زنجي، لأن نشأة السنور في أفريقيا وهي حيوان أكبر من القط. وحدد عدد المال من حساب الجمل. أخي مصطفى، نسأل من الله أن يبارك فيك وفي علمك. لقد جمعت كل الفنون بهذا الكتاب المتعلق بعلم تأويل الرؤى والمنامات بشكل مختصر وسلس، واتخذت فيه وسطية في الكتاب لا يوجد فيها التطويل الممل ولا التقصير المخل، إنما كان في خير الأمور أوسطها. نسأل الله ونسأل من الله أن يرفع قدرك ويكتب أجرك.